بسم الله الرحمن الرحيم. نتحدث عن أجمل هدي وأعظم هدي وخير هدي، وهو هدي النبي صلى الله عليه وسلم. كيف لا؟ وذلك الهدي في رمضان، هذا الشهر العظيم الذي بين لنا صلى الله عليه وسلم مكانته وعظمته، وقد بينه الله سبحانه وتعالى في كتابه. ذلك الهدي هديه في الصلاة، وهديه في الصيام، وهديه في الصدقة، وهديه في إطعام الطعام. أتعجب حينما جاء صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، يقول عبد الله بن سلام: كنا نتوقع أن يبين لنا الشرائع، فإذا هو يبين لنا شيئا من مكارم الأخلاق، وإذا هو يقول: أفشوا السلام، وأطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام. هذا هو تمثل في رمضان وفي غيره. النبي صلى الله عليه وسلم يقوم في رمضان حتى تتفطر قدماه. تقول عائشة رضي الله عنها وأرضاها: يا رسول الله، كيف تقوم وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فيقول: أفلا أكون عبدا شكورا؟ أنا أريد مني ومنك أن نتمثل هذا الهدي في محبتنا لهذا الشهر، وتغييرنا لأمور كثيرة في هذا الشهر، وأيضا نغتنم أوقاتنا في هذا الشهر، وأيضا نرفع درجاتنا في هذا الشهر، ونمتثل هدي النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر وفي سائر الأشهر. عل الله أن يجمعنا به في جنة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.